صباح الخير أيها الأصدقاء. توصلنا إلى الفقرة 639 التي تتحدث عن مجموع بيانات بتقاطع العمود والسطر. إننا لنفترض لدينا هذا الجدول يحتوي المادة 1 مبيعاتها بسنة 2018 2019 2020. إذا وضعنا الشرط أننا نريد مجموع مبيعات المادة 1 لغاية سنة 2020، إذا تم وضع سنة أقل أو سنة أكثر تتغير الدالة. هذه هي الدالة التي سوف تساعد. لنذهب إلى الملف التنفيذي ونستعرض مع بعض الدالة ونقول إن هذه الدالة نلاحظ تحتوي على المجموع وتحتوي على offset وتحتوي على الماتش. إننا إذا أخذنا هذا الماتش الذي يعطي بيانات أننا من B7 ما هو موجود في B7 لنقارن أنه أين هو موجود من B1 لD1. إذا ضغطنا F9 نلاحظ أنه موجود في السطر الثالث أو في الاحتمال الثالث العمود الثالث. وعندما نطلب الماتش الخاص بالأسطر نلاحظ من F9 أنه موجود في السطر الأول. وبهذا عندما نطلب الأوفست من A1 أعطيني السطر الأول بنفس المكان إلى العمود الثالث. فإذا إننا سوف نأخذ هذا المجموع كله. إذا طلبنا من الأوفست هذه البيانات نلاحظ تم استدراج الأرقام، وهذه الأرقام عندما نطلب جمعها نلاحظ تعطينا هذا الرقم. إنها فكرة بسيطة جدا والدالة مهمة جدا. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه الميزة. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة. ومثل العادة أحببت أن أذكر الأصدقاء أننا في اليوتيوب لدينا من التحكمات اختيار إحدى 18 لغة من الترجمة لكي تساعدكم على فهم الفيديو المرسل. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله.